فستان أنيق وبسيط، كم منفوش في نفس الوقت مركبة الكم أستك، والفستان بوسطه معموله كورنيشتين. تابعي معايا الفيديو عشان تشوفي بيتعمل ازاي. السلام عليكم ورحمة الله، اهلا بكم يا احبتي في قناة خديجة للخياطة. برحب بكم، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنشتغل مقاس لارج. معايا قد ايه من القماش؟ معايا 2.5 متر من القماش. نوع القماش ايه؟ نوع القماش انا اللي شغالة عليه ده فسكوز، لكن ينفع في السوفت، ينفع في القطن، ينفع في حاجات كتير قوي. حط البورصل على البورصل، وبعدين هنطبق القماش على 4. ظبطي قماشتك كده وابتدي خدي 50 سنتي. هناخد 50 سنتي لصدر الفستان، وبعدين هنفصل القماشة دي، نفصلها كده. هو هاخد 50 سنتي دول، هي القماشة متطبقة على 2. شيل البورصل ده انا مش عاوزاه، وبعدين اطبق القماشة على 4 بحيث ان يكون في ناحية مقفولة وناحية مفتوحة. والناحية المفتوحة انا مرحلة فيها 3 سنتي علشان خاطر لو حابة اركب سوستة او اعمل زرار. الظهر هو اللي هيكون فيه 3 سنتي زيادة دول. تعالي بقى من المنتصف، خشي 8 سنتي وانزلي 2 سنتي واعملي رقبة الظهر او رقبة الخلف. اللي انا هعمله بعد كده، هخش 20 سنتي للمقاس اللارج دوا. من المنتصف برضو بخش 20 سنتي. ال20 سنتي دول عبارة عن نص عرض الكتاف، وبعدين وصلي الرقبة بنص عرض الكتاف بميل خفيف حوالي 3 سنتي ولا حاجة، هيديكي الكتف بتاعك. بعدين هننزل طول صدر 25. المقاس اللارج ده انزلي طول صدر 25، وخشي على الخط ده 27 سنتي. بعدين هنزل 44 سنتي، واحط خط اللي هو طول الوسط، اخش عليه 23 سنتي. اشتغلي الكلام ده على طول. لو الفستان بتاعك لارج او مقاسك لارج هيديكي شغل مظبوط ان شاء الله. اعملي حردة الباط، وصلي الوسط بالستر بالشكل ده كده. هاجي كده من الوسط انزل 2 سنتي واخدهم على ما فيش على الجنب. الشغل ده انا بعمله لو بعمل فستان بوسط عشان ما يجيش الفستان شالح معايا على ورا. رقبة الامام بقى دخلت 8، انزل 8 واعمل رقبة الامام واخدها على الكتف على طول. هبتدي بقى ان انا اقص، بس هاخد الوسط على طول كده من غير زيادة خياطة عشان ما اتلخبطش. هسيب في الجنب 2 سنتي زيادة خياطة، هسيب في الرقبة سنتي زيادة خياطة، هسيب في الكتف سنتي، وهسيب في الباط سنتي زيادة خياطة. دي زيادات الخياطة بتاعتي مش البراح. تمام. هقص الرقبة بتاعت الامام، وهحرد باط الامام سنتي علشان راحة الكم. ظبطي كده، ما تخليش قماشة تجري من قماشة، وبعدين احردي الباط سنتي. ده الامام اهو على المقفول، والظهر ال2 سنتي اللي انا كنت خدتهم على ما فيش دول احذفهم من الظهر، لان دول بيكونوا في الامام بس. الظهر هيكون قطعتين بالشكل ده، يعني لما اقول الظهر على المفتوح يعني قطعتين، والامام على المقفول بالشكل ده كده. هاجي بقى اعمل الجيبة بتاعة الفستان بتاعي. بقية القماشة بتاعتي اهي. هبتدي ان انا دي حاطة البورصل على البورصل، اطبق على 4، وبعدين اخد 40 سنتي. خدي 40 سنتي اهو، هنعلم 40 سنتي. دي اول كورنيشة هتكون عرضة قماش واحدة، وابتدي ان انا اقصها. دي 150 سنتي عرض في 40 طول. اروح شقاها من النص عشان تديني كورنيشة لورا وكورنيشة لقدام. خلاص اركنهم على جنب، واجي اقص الكورنيشة الاخيرة. دي لازم تكمل طول الجيبة بتاعة الفستان بتاعتي. هبتدي ان انا احط الحرف على الحرف بالشكل ده كده عشان يكون عندي عرضتين من القماش. اول حاجة العرضتين من القماش دول هروح مطلعة الكم من الجنب. هاتني كده 22 سنتي في 4 طبقات، واروح شايلة الكم بتاعي. انا هنا بطلع الكم من الكورنيشة الاخيرة، واركنه على جنب لغاية لما اعمله.
دول عندي كده هيبقى عندي عرضتين من القماش. ابتدي ان انا اطبق على 4 بالشكل ده كده، واخد 65 سنتي. فانا بعلم 65 سنتي كده اهو، وبعدين اقص. هنقص الزيادة دي كده، وبعدين افرد القماشة بتاعتي زي ما هي على مكوس كده 65 في 100، عشان انا طلعت منها الكم، وابتدي ان انا اشقها من النص كده. هتديني عرضتين او كورنيشتين 65 في 100 كل واحدة. اركنهم على جنب. الكم بتاعي بقى هعمله ازاي؟ هاخد 10 سنتي كده بره حسبة الكم بتاعتي، واحط خط. تمام. من بعد الخط بتاعي بقى هشتغل الكم بتاعي العادي. هاخد 62 سنتي سايبة 3 سنتي للاستك، وبعدين هصفي الكم بتاعي. صفيت الكم بالشكل ده كده، هاجي من الناحية المسدودة من تحت الخط كده اخش 3 سنتي، هشتغل الكم بتاعي العادي بقى، وبعدين انزل راس كم 16 سنتي. انا عندي عرض الكم 22 سنتي زي ما احنا كنا قاسيينه من البداية. وصلي راس الكم ب3 سنتي. خط المايل ده اقسميه بالنص، في النص اطلعي 2 سنتي، اعملي كيرف عالي وكيرف نازل، وهسيبلك طريقة الكم بالتفصيل في صندوق الوصف. تمام. اللي انا هعمله بقى ان انا من فوق كده هخش 3 سنتي، واخدهم اكررهم كده على راس الكم بالشكل ده كده. هبتدي ان انا اقص على طول، وهسيب اسورة الكم زي ما هي لان هركب استك. اعلم منتصف الكم، افتح الكم وافرد جنب من الجنبين سنتي، علشان ده هيبقى امام الكم، وبعدين اديله فرد. هقفل الفستان ده بقى ازاي؟ اول حاجة همسك الصدر، الظهر اهو، هبتدي ان انا افور الظهر بالشكل ده كده، وبعدين احط الوش في الوش واقفل الظهر، وبسيب بس 14 سنتي فوق تقريبا عشان ادخل رقبتي منهم. بعدين بعد ما قفلته فتحت خياطاته، ابتدي ان انا احط الوش الامام في وش الظهر واقفل الكتاف. بعد ما اقفل الكتاف افورها اهو، قفلت الكتاف. هعمل ايه؟ همسك اول كورنيشة اكشكشها واركبها في الوسط بالشكل ده كده، وسط الامام. وبعدين الكورنيشة اللي اكبر منها هكشكشها واركبها في وسط اللي فوقيها بالشكل ده كده. الامام والخلف نفس الكلام برضو. اول كورنيشة اكشكشها واركبها، وبعدين اللي بعدها. لسه ما قفلتش الكمام ولا ركبت الكمام اصلا. هاجي بقى اركب الكمام. هركب الكمام على المفتوح افضل طريقة. هاتي من الكتف كده 5 سنتي، انزلي 5 سنتي من الكتف ده و5 سنتي من الكتف ده، يبقى دي 10 سنتي. هي دي المسافة اللي هيتكشكش فيها الكم في الحتة دي، هيديني النفشة. هركب بقى ازاي؟ هركبي من تحت كده هو من الباط، وروحي على العلامة من غير كشكشة، واللي هيتكشكش بس الجزء اللي هيتحصر ما بين ال10 سنتي اللي انا علمتهم في الكتف اهو، حرف مع الحرف، وهنخيط لغاية العلامة بتاعتنا اللي احنا علمناها. هخيط ايه؟ لازم يكونوا متساويين مع بعض لغاية العلامة، مش هكشكش حاجة لغاية العلامة بتاعتي. بس كده. ده اول جنب. الجنب التاني برضو حرف مع الحرف، انا بركب من الباط واروح على الكتف. اسهل طريقة لتركيب الكم دوا كده. اشتغلي زي ما شغالة كده بالظبط اهو، خيطي من غير اي كشكشة لغاية لما توصلي للعلامة، والكشكشة هتتحصر ما بين ال10 سنتي اللي احنا علمناهم اهو. بصوا الكم متركب عادي جدا لغاية ال10 سنتي اللي احنا علمناهم، الحتة دي هي اللي هتتكشكش. طب هكشكشها ازاي؟
هي هتبقى حتة يعني هتبقى كبيرة، هاخدها كده اديها خطين خياطة جنب بعض على المكنة واكشكش عليهم الكلام دوا، هيروح لمملي كل الزيادة دي اول خط وتاني خط. هسحب الخيطين بقى اللي انا كشكشت عليهم وابتدي ان انا اكشكش الم بيهم بقى الكلام ده كله اهو. بعد ما لما اكشكشها بقى اروح مسوياها مع الكتف واديها خياطة على المكنة اهو. خياطة على المكنة هتظبط معايا وهتديني الكم المنفوش اللذيذ ده اللي احنا عارفينه اهي. بصوا كده مع عدلة الكم عطاني الكم المفروش اللي انا عاوزاه. خلاص بعد ما انا ركبت الكمام هعمل ايه؟ هروح اركب استك في الكم، بس لازم ان انا دلوقتي الكم المنفوش ده انا مزوده له حوالي 10 سنتي، لازم اشيك عليه كده اشوف هل الطول مناسب ولا الطول طول، عشان احيانا بيبقى بيطول عن الكم العادي. فانا بشيك عليه ولقيت زياده عن الكم، لقيته طويل قوي اروح قصه. تمام. بعد كده هركب استك للكم وهسيب لك طريقه عمل الاستك الكم في الاسوره. بعدين احط الوش في الوش واقفل الفستان بتاعي. بس لازم اظبط الكورنيشه مع الكورنيشه، باط مع الباط، كم مع الكم، عشان ما يجيش حاجه عاليه عن حاجه. قفلي الجنب ده وقفلي الجنب ده. بعد ما قفلنا الفستان وافورناه هعدل الفستان بتاعي. يبقى فاضلي بس ان انا اشطب الرقبه. اشطب الرقبه بالبيه، وهسيب لك طريقه قص شريط البيه وازاي توصليه وازاي تشطبي بيه الرقبه. وده بيكون الشكل النهائي للفستان بتاعي، رائع جدا. لو عجبكم الفيديو بتاعنا ياريت تدوسوا لايك وتشتركوا معنا في القناه عشان يوصلكم كل جديد، وجزاكم الله خيرا.